السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي قناة تحديات المرأة العاملة سامي سارة. اليوم جبت لكم وصفة المحاجب. نشمخ اليوم لاباط وغدوه نشر العجين وغدوه ان شاء الله نكملوها نشمخها برك. فوالا بعد ما عجننا هذيك لاباط انا كيفاش كنت نعجنها 5 دقائق ونخليها 5 دقائق حتى نشوفوا لا كونسيستونس تاعها هاي مليحه. دوك نلوزها، كان يقولوا نقرصها كما يحبوا ونوري لكم. هاي يا البنات بعد ما لوزتها سي بون، دوك نخليها ترتاح ابري اون دوميير نعاود نوري لكم ودوك نوري لكم تكتوكه كيفاش طيب. هاي يا البنات هذه سي تكتوكه سامبل، بصل شويه توم شويه فلفل كحل طوماطيش وخليتها طيب بغرتها، من بعد نخليها تبرد باش ندير هذوك المحاجب تاعنا. فوالا يا البنات بعد ما ارتاحوا لنا هذوك لي بول تاع لاباط تاع العجين، دوك نبداو نحلوهم. الوغ انا خديت جفنه باش ديجا البوطاجي تاعي صغير ومن طون يجيني ساهل، ودرت هاد الكارط بابي كويسون باش يجيني ساهل كي نرفدهم. بون كل وحده دير لي بابي كويسون تاعها على حسب شحال تقعد. ندهنها مليح. ما حبيتش نبطا لكم في لاباط في العجين في التكتوكه تاعها هايتو. نبداو من الوسط كي تبدا شويه في الوسط ومن بعد هاي تمشي وحدها نسيو نديرو نخليو لها لاسبي تاعها هذاك المدور. هاي هكا تمشي وحدها قبل ما تبداي تجبدي ديجا تمشي وحدها. الزيت درت زيت المائده، درت لها شويه زيت الزيتون ونبدا نحل. كيما ديك البابل معناتها راه مليحه. هذه سي اون بات خليتها البارح في الفريجيدير، قلت خلاص كيما البارح خلاص دي لاصوص. دونك ما حبيتش نخليهم مسمنات، حبيت نكملهم محاجب خليتهم في الفريجيدير. دوك نشوف اسك سي فيزابل او با. دونك سي تاني سي نورمالمون سافا مي شويه صعيبه. خليتهم 24 اور.
فريمون بون سي تانيسي. وشنو كاينه كي تعجنوها ما تضروهاش بزاف. مي سي تري فيزابل. تقدروا ميم بلاد ما يكون عيان ولا سورتو بور لي فام، سورتو النساء الخدامات، ما نكذبش عليكم، باسكو هادوما العجائن يجيهم شويه صعاب يشدوا اليد. شوفوا كيفاش يتنفخوا. سي تانيسي هادوما خليتهم سخنوا بيان وخليتهم فريجيدير. كانت خلصت لي لا فارس كوم كوا. تقدروا تدخلوهم فريجيدير شنو نحطولهم سنيوه كي مضرب يكون بلا، تحطوهمش هكا انسينو تعوجوا لكم كاع يديك باش يقعدوا هكاك مدورين هذوك البولات. شوفوا كيما يتنفخوا. شوفوا كي تنفخ هكا معناتها مليحه. شوفوا شحال جاو هايلين. الله يبارك من لاباط. الا كان شتو شويه توسخت لكم بلاصه دي فاتخرج لاصوص امسحوها. هذا ما كاين سورتو واسيو هاد الحواف لاباط هايله مالغري قعدت مي فريمون راهي عطاتني الطوح. فو با جوست نكبرهم. بون هادوك لي بول باش نقول لكم وزنت وحده هكا كالكولزون نعطيكم لا موين يوزنوا ابري 80 غرام. 4 وزنتهم هكا جوست بوغ باش تكون عندها اللي حبت تخدم تكون عندها اون ايدي شحال يكونوا هاد لي بول. بلوتو 80 غرام. و لو كاري تاع هذاك البابي كويسون سي درتو 22. نورمالمون سي 20 درتو 22 باش هكايا ميم يجونا شويه. فوالا شوفوا عطاني طول. روحوا له برك بالعقل كي يكون ميم سميد باسكو هاد السميد ماشي مهم ماشي مليح، مي لو فات خليتهم ريحوا انكور بلوس. كي تعجنوه ما تكثرولوش الماء. كي تعجنوه يفو ميو تروحوا له بالعقل، صادير عجنوه خلوه 5 مينوت اعجنوه. بون اللي عندها بيتران دير بيتران، مي انا جينيرال كي تكون عجنت ابي بخيا كيلو ورطل ما كي يكون بالسميد رطب ما يديرونجينيش. وعلاه جو بريفير من كيفاش ندير راسي تشوف متقوليش. هاوني كي ندير يعني احلى حاجه نوريكم فيها بهم شهي ماشي تكون في الماء بناتي. سقموها بالعقل من ابري. ها تعطيكم الضوء. مي واش ننصح للمبتدئات صافي با دير اون ني با دي بروفيسيونيل ولا، مي سي لا براتيك. فو براتيكي فو تولفي روحك باش ها مالغري ها نسقمها ماهيش تنتقد. روحوا لها غير بالعقل. قلت لكم عجنت ابوبري كيلو وطل. كي يكون سميد رطب ما يديرونجيكمش كاع. انا ما نديرش كيفاش ندير، ما نحبش نخرج البيتران تاعي باسكو شويه كبير والفت هكا
نشمخو مزيان، نشمخو بريسك حتى من قريب ينحط، ماشي بزاف. راكو شفتو لا كونسيستونس تاع لا بات تاعي كي تعجنت وكملت. ما نطريهاش بزاف، سورتو كي يكون سميد رطب، سينو يجيكم صعيب ابخي. واش ندير سورتو المبتدئ باش يجيكم ساهل، فريمون باش يجيكم ساهل. عجنوه بوندون نقولوا 10 دقائق وخليه دون هذاك الساشي اللي تعجنوا فيه. بون نوريد لكم سي فري كيفاش عجنتو باسكو شويه مزروبه، ما قدرتش ندير لا كاميرا ايتو. كي كنت نعجن فيه كنت نديرو دون ان ساشي، هذاك الساشي كنت نشمخو برك نبلو، ماشي نعمرو بالما، نبلو وندير هذيك لاباك لداخل، منها يتشرب الماء هذاك ومنها راه يتريح. واش كون هكذاك نخليه ونروح ندير شغلي نعاود نولي. كنت شفتو المراه خدامه ما تقدرش تقعد طول الطاو في مضرب واحد، راهي هنا كي النحله. دونك سكو جو في نعجنو بوندون 5 مينوت ماكسيموم، 10 دقائق ماكسيموم، ونخليه يريح، ما نزيدلوش الماء. ولا شتو خص كي يريح، شتو خصو الماء، نبلل غير يديا ابين هكا، ندير الماء في يديا وندخلو هكا باش ما نحيلوش هذاك العلك تاعو السميد ديالي. شتو ميم لي مريضه من ظهرها ما انه غابا بروبليم بالجفنه هكذا، هي اللي دور ماشي ظهرك اللي يدور. ولا شوفي البنات كيفاش تنفخت فريمون. هادي معناتها كي تشوفوها هكايا سي فريمون ريوسي. واش نقول لكم، كي تشوفوها هكا تنفخت. دوك نقرب لكم لا كاميرا، كي تشوفوها هكا تنفخت، شوفوا معناتها سي ريوسي. بورتون خليتهم من البارح هي داخل الفريجيدير هذيك كنقرب لكم باش تزيدوا تشوفوا اكثر. من البارح هي داخل الفريجيدير هاد لاباط. يلا ميم ما سبنتلكش مع الاول، عاودي جبديها شويه هكا ما فيش مشكل، مي سيي ما تقطعيهاش برك هذا مكان. هاي عطات لنا الطوح. ها طماط خليتها في الفريجيدير البارح، هذه كاش خرجت هايله. الوغ هنا واش درت طون، خلطت له هاد لاصوص، شويه طون على طوماط خلطتو. سي بور لي زونفون بون اللي يحب، ولا بيبري يخرجوا غير 3 جو سي با شحال حيخرجوا، مي سي جوست هدايا جو في لي ميتر ابار. ما نكثرش بزاف باش ما تقبليش لاباط. قلت لكم زمان قلت لكم كنا نديرو شغل وحده معالك هكا نطيبوها ونخليوها دكوتي، شغل هكداك ما يتنخبوناش كاع الحق، ما نكذبوش. تاع زمان تاع مالينا زمان انا شفت هكا زمان يديروا. كيما قلت لكم هاد لاباط مازالها بارده بين يديا، دونك سي بور سا عطاتني الطون. كي تشوفوا الباط ما قدرتولهاش حطوها في فريجيدير تكون بارده تجيكم سهله. ولا درتولها شويه بزاف الماء. انا الاصابع كي تحطوهم ما تحطوهمش هكا، حطوهم سيو، حطوهم هكايا باش ما تتقبوش لاباط و ميم طون راكم تجبدوا فيها هكا. يجيو ساهل توجدوهم، تخليو لي بول هذوك في الفريجيدير وقت العشاء نروحو نطيبوهم و سي بون. كيما هادو ما درتهم قلت لكم البارح شوفوا لا تيكستور تاعهم ما فسدو ما غيان دو تو. شنو كي تخدموهم هكذاك باردين، ما تسناوهمش يزيدوا يسخنوا يزيدوا يطراو انكور بلوس. معاك تجيكم فريمون واعره باش تجيكم واعره باش تخدموهم. ديجا انا جو ماتوندي با، قلت بالك فستو. نديرو علاش راني ندير زيت في الوسط باش يخرجوا لنا هذاك لو فويتاج اونتر شاك كوش شاك كوش، ندير باش يخرج لنا هذاك لو فويتاج تاع المحاجب تاعنا. المسمن سي لا ميم شوز، سي لا. وشنو لا ديفيرونس بين المسمن والمحاجب؟
نديرو دو. هي من بكري ما مزمان بكري كنا نديرو دو. ما نكذبش عليكم هذه التجربه راني سيتها وباذن الله ماهيش رايح تفارقني دوغينافون. سي بون فريمون عجبتني كيف نخدموها هادوما المعارك المسمان الحاجب الخفاف سي لا براتيك. شوفوا كملنا الاخرى مازالها شويه ابين بارده مي لو ريزولتا اي بيان صافي. خليتها قلت لكم بلوس دو 24 اور فريجيدير. الاخرى نجبد لي ما فيش مشكل. هكذا نبقى لي نقول لكم غير نتلاقاو من بعد في صحن التقديم نوري لكم المحاجب ودرت لكم بركوكس بوغ لي فيو. هم لك بعد ما طاب البركوكس تاعنا قلت لكم سا ما يحبوش دراري سي بوغ لي فيو. ودرت لكم ثاني هذوك المحاجب. وعلى هذا نقول لكم ان شاء الله شهيتكم في الجنه. تبقاو على خير والى الملتقى.